الله إلى يوم القيامة رضي الله تعالى عنهما. اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم شريف جعل الله تعالى عند المؤمنين ورجاء الكفار ليحسنوا اليتامى والفقراء والمساكين كما روي عن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم أرجو صدقاتكم عن كل صغير وكبير مثل صاحب السكر صاحب النور أو صاحب النار أو شهيد واعلم أن صدقة الفطر واجبة على كل حر مسلم له إنسان قادر عن أوامر الأصلية لنفسه ولتبقيه وللطفل الصغير ولأهله ولجاريته بالشرع. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم زكاة الفطر تؤخذ بالصيام من اللحم والرفث وتؤخذ بالمساكين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أستغفر الله لي ولكم أجمعين إنه هو الغفور الرحيم. الذي خلق الإنسان وعلمه فله اليسار وعلمه الصيام وخير للصيام من شهر الله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقفوا قلوبكم بالتقوى والصلاة على سيدنا محمد المصطفى صاحب الشفاعة. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا نبينا ومولانا محمد وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين آمين.
اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. اللهم آمين. Side way. Hadi. اللهم Side way. Hadi.